السلام عليكم. جواز السفر هو وثيقة مطلوبة للسفر خارج إقليم دولتك، لكن هل تعرفون جواز السفر الجزائري وشروطه؟ شروط الحصول على جواز السفر الجزائري، ما هي مدته ومتى تنتهي صلاحيته وكم تدفع لتحصل عليه؟ الهضرة على الدراهم. المهم السعر 6000 دينار جزائري، 600 ألف. هذا كي تكون رايح تخدمه ولا كمل لك ورايح دير له تجديد، دوك تحطو، لازم هو تحطو وتزيد 600 ألف، وال dossier فيه صورة و شهادة الإقامة وشهادة العمل وصورة خلفية بيضاء وجواز السفر قديم إذا كان عندك. و6000 دينار جزائري. 6000 دينار جزائري فقط. نعم. صاي هكا وين يحطوه؟ في البلدية، في la mairie. هذه هي. في حال ضياع جواز السفر كي تروح déclarer و demander واحد جديد، كي demander واش لازم تحط؟ نفس تزيد déclaration. وتزيد ال déclaration وتزيد هنا درك 10000 دينار جزائري، مليون ولا 2 ملايين. مانيش، والله ما على بالي، ما نعرفش. وقيل 10000 دينار جزائري كي يضيع، و20000 دينار جزائري كي هو مازال ساري المفعول وتبغي تجدو. مثلا انا هذا وجديد، لو كان نعاود نروح نقول لهم نعاودو par exemple على جال الفوطو ولا على جال حاجة ما عجبتنيش، وقيلا 2 ملايين باش يعاودوه لك. ما على بالي، ما على بالي. هاد المعلومة الثالثة مانيش متاكدة منها، mais تاع ال déclaration كي يضيع وتروح باش déclarer، voilà قلت لكم مليون، كي تجدوا ولا تديروا من اول وجديد 600 ألف، كي ديروا للطفل صغير 300 ألف، 3000 دينار جزائري. هذا هو جواز السفر تاعنا الجميل الرائع. كاين بعض الدول تقدروا تفوتوا به normal، مثلا كيما تونس، كيما ماليزيا، كيما العديد من الدول، يعني تروحوا غير بجواز السفر. كاين وين لازم هو والتأشيرة، وكاين وين لازم هو والتأشيرة وفي المنام ما تشوفهاش وربي يخلف عليك. جواز السفر حاليا أصبح مهم يا جماعة. تجيك فرصة عمل، تجيك فرصة سفر، تجيك فرصة أي حاجة تسحقوا تلقاه واجد، ما تقعدش تدور. Attention من تضييع الفرص كما صرا مع المتحدثة، كما صرا معايا. ربي يوفقكم إن شاء الله ويكثر سفركم، لأنه السفر علاج للروح وللنفس، والسفر يساعد على باش تكونوا لاباس عليكم وباش ما تكبروش في العمر بسرعة. وميرسي. اللي عنده نصيحة زيادة يزيد يحطها لنا في les commentaires. الا كنتوا سافرتوا déjà لدول خارج الجزائر اكتبوا لنا عن تجاربكم، واكتبوا لنا شحال من دولة سافرتوا. Thank you very much.